هذا هو زولو، تزاد 3/7/1980 بقنيطرة حي السلام، وهاد الساعة اللي غيدوز فهي أكفس ساعة في حياته. اخويا هشام هذا. فين عشيري؟ ça va مزيان؟ الله يحفظك، واش هاد الماطر عاوتاني؟ شوف اخويا عثمان، شرات لنا الحنانه باش ما نبقاوش نجيبو في المونتيف ونتقاتلوا مع بنادم والحباسات والشماره والعذاب. كنا هذا الموتور نديبانيو به الشغل، راه انت تشوف اخويا عثمان. الله يخلي لك الحنانه اخويا هشام. امين اخويا. مبروك اخويا. اور اخويا البشير، وانت رانا ولينا لاعبين ناقصين في هاد البلاد. البشير، انت لا ليا في راسك سقوط والديك. سير اصاحبي، ما حاضر حتى بنادم ولا كيكاكي علينا، حتى هي الحنانه اش دارت لينا كاع. على دين مو كاع جو معاكم انا التبزنيز والهيت الكحل. 40 درهم licence. انا خويا الموتور ديالك. خويا راه باغي واحد ال bricole. مرحبا. غنمشي نجيب واحد الحولي اخويا من جهة الحفايه، والوالدة مسكينه دايرة واحد الحقيقه. مرحبا خويا. وبغينا نجيبو، ولكن كاين نقول لك شوية الصراحه. الطراحة، مرحبا. غتخلص. مرحبا. الراس ديالك وغتشبع تقنيه. مرحبا خويا، ويلي. يلا خويا ديما. يلا بسم الله. ولكن اخويا راني عيان شويه، دارني البواسير، راه النفس اللي مخرجاني نخدم والله العظيم. والموتور الله واخد لنا الوالده، ما قديناش بقاو. وشنو غدير؟ كتعرف تسوق؟ كنعرف نسوق. سوق اخويا، انت مالك؟ تسال مالك اخويا، انت ناضي في السوق. ناضي. انت خارجنا على الموتور. لا افي 106 قطي قطي خويا. كيفاش ان غادي سبونسيز قطي قطك؟ حتى لا راه mot de passe هذاك. جاب هاد الكماصة. وانت باش نتوكلوا على الله صاحبي، باش نجيبوا التقاليه تاكل، باغي تاكل التقاليه؟ ما أنا تبع.